هذه العرضية، كرة من جديد، الله الله على المغرب، أرض الرائعة، يا الله يا الله، في كأس العرب، في كأس العرب عليك أن تضيء، عليك. أخرى مغربية ممتازة، هذه المحاولة للأمام، عبد الرزاق قد يمر، يأتي بكرة هذه، الله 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 الله، بوصول ثاني، ضربة وأي ضربة، نعم الله الله الله، إخوتي هيا للعلا سعيا، نشهد الدنيا ثالث، ربما فيها ثالث. كرة من اليمين، المحاولة للمغرب، مر بصورة ممتازة، الله على الكرة، على المحاولة، الله الله الله، نهائية، ضربة هذه المرة من الكبير، من عبد الرزاق حمد الله الذي وصل، ويا له من وصول، عبر ويا له من عبور، سدد ويا لها من تسديدة، سكنت المرمى. أولم أقل